باي.ان مع هاجر الحناشي. FM أحلى راديو عسلامة. مرحبا بالناس الكل اللي قاعدين يتابعوا فينا. تو ماضي 3 و6 دقائق. هذه ألو FM سبيسيال سانتي باي ميد.ان، أول موقع طبي في تونس والوحيد اللي تلقى فيه أقرب طبيب ليك وتاخذ معه موعد على الانترنت. موضوعنا اليوم هو العلاج الكيميائي لسرطان الثدي، وحاضرة بحضنا دكتورة آمنة تريجيساسي، طبيبة مختصة في طب الأورام والعلاج الكيميائي. إذا كان عندكم أسئلة في الموضوع ده تنجموا تكلمونا على 31 380 ألف. ألو FM سبيسيال سانتي باي ميد.ان. دكتورة مرحبا بك بحضنا في FM. يعيشك ميرسي على الاستضافة هذه. عايشك الله يخليك. دونك دكتورة اليوم احنا باش نحكيو على العلاج الكيميائي لسرطان الثدي. هو فولي كبير برشا ومهم جدا في فترة العلاج من سرطان الثدي. تنزيدو نحكيو عليه شوي اخر باكثر تفاصيل. اما هيت من الاول نعاودوا لهم شوي ونفكروهم مادام في اطار لوكتوبر غوز شنو هو سرطان الثدي هذا وكيفاش نجموا نفيقوا به. هاجر لو تسمح لي باش نبدا juste une petite dédicace. Je veux dédier l'épisode هذه الحلقة هذية pour toutes les femmes qui se battent contre le cancer du sein ainsi qu'à leurs proches. Ils font partie du combat هذية. Et je dédie aussi cet épisode au cadre médical et paramédical. Et ils sont au service quotidien des patients. Donc, le cancer du sein, c'est une entité connue. Le cancer du sein, en fait, هو ورم خبيث يبدأ au niveau du sein. Ça dépend en fait, ça dépend du premier constituant اللي فيه الخلية السرطانية الأولى وين بدأت elle se développe. فما des cancers du sein on peut qui se développent les lobules du sein معناها الغدد اللي تصنع الحليب. On parle de carcinome lobulaire. ولا des cellules qui se développent في القنوات اللي توصل الحليب للمملون. Et on parle de carcinome canalaire. هذوما les deux principaux sous-types du cancer du sein. Le cancer du sein peut être invasif ولا non invasif. شو معناها le cancer du sein وقت اللي نفيقوا به بكري ومازال في القنوات الصغيرة متاع الحليب par exemple, on parle de carcinome in situ مازال في بلاصتو. Et donc là c'est un message d'encouragement للنساء باش تمشي elles se font dépister على خاطر le cancer du sein in situ وقت اللي يتعالج راهي حظوظ العلاج sont de à peu près 100%. 100%. D'accord. ديما نفيقوا به بك. Voilà. Le cancer du sein, bon اليوم باش نحكيو أكثر على le volet thérapeutique, أكثر le cancer du sein localisé. Mais il faut savoir que فما cancer du sein qui est localement avancé معناها في بلاصتو ما هو كبير خرج من السن وخلط للمحطة الثانية اللي هي العقد اللمفاوية اللي تحت الإبط. ومالوغوزمون فما dans 20% des cas ou même plus نفيقوا بالكانسير دو سان ستاد ميتاستاتيك معناها خرج من بلاصتو وتنشر في بلايص اخرين في البدن. ما هذا مش موضوعنا اليوم. on va parler du cancer du sein localisé. Donc le cancer du sein c'est le premier cancer chez la femme. ينجم زادا يمس الرجال dans 1% des cas راهو ينجم يجي عند الرجال. باش نعطيك juste احصائيات en 2020 il y a eu à peu près 3100 nouveaux cas de cancer du sein en Tunisie. Et donc les cas recensés et déclarés. فوالا ويلزمنا نعرفوا اللي وقت اللي لو كانسير دو سان نفيقوا به بكري معناتها لو دياغنوستيك بريكوس التشخيص المبكر راهو حظوظ الشفاء تقارب 90%. دونك فريمون ما تخافوش allez vous faire dépister. راهو ولينا توا العلم تطور والمراه تبرى من الكانسير دو سان كاريمون. فوالا قل قائل دكتوره هي كيفاش نجم تفيق به؟ اسكو فما اعراض تظهر عليه والا الاعراض اذا كان ظهرت سيكو سييره وانتشر والا كبير والا بلاصتو خايبه كيفاش نجموا نعرفوا؟ لو كانسير دو سان فما دي سيمبتوم كي نو ترومب با. داكوردو معناها المراه فما دي سيني باش يظهروا في معناتها المظهر الخارجي نتاع المراه اللي هما شنو؟ تقف المراه قدام المرايه تحس اللي صدرها اليمين باغ اكزومبل ولا اكبر من صدر اليسار. تحس اللي فما شانجمون في الاسبي نتاع الجلده. احنا نقولوا اسبي اون بو دورانج معناها كيما قشره البرتقال ولات الجلده نتاعها. نجم تكون بلاصه فيها احمرار جديد ظهر، بلاصه فيها تقرحات ulcération جديده، بلاصه تكون فيها اون بوس
معناها منفوخة، وإلا بالعكس غيتراكتي معناها بلاصة تكون مجبودة. تنجم راس الحلمة يكون متبدل، لونه متبدل، حجمه متبدل، أحمر، يخرج في إفرازات، ساعات تلقى دبشها مسخ كاريمون. ساعات ومعناتها لا سيركونستانس دو ديكوفيرت لا بلو فريكونت هي أني المرأة تو سامبلومون تمس كعبورة في صدرها. هذا سي معناتها أكثر حاجة تخوفهم وتفجعهم. اكزاكتومون. شديت كعبورة في صدري نمشي جو كونسولت، شديت كعبورة تحت الإبط نتاعي كيف جو كونسولت. أي شانجمون يظهر جديد على لو سان يلزم يحث المرأة باش تزرب. وأنا نقول تمشي الكونسولت باغ اكسي ويطلع ما فما حتى شيء خير من اللي تتهاون به لو سيني هذايا ومن بعد مالوغوزمون يفوت الفوت وما نخلطوش. مي بون انت تقول لي فماشي دي سيني ايفوكاتور اللي فما دي ميتاستاز. وي ساعات فما دي سيني باغ اكزومبل دي دولور اوسوز ما همش دي سيني سبيسيفيك معناها كحه دم في الكحه حاجات كيما هكا. مي احنا ديجا كي نشدوا لي سيمبتوم برينسيبو اللي هما او نيفو دي سان حاجه باهيه. باش نفيقوا بالاعراض هذيا دكتوره لازم نقوموا برشا حاجات اللي جينيرالمون سي ما يقوموش بيهم. ديجا هي ساعات ما تعرفش صدرها بالكدا، ما تتفقدش صدرها بالكدا، ما تعرفش كيفاش تتفقد صدرها بالكدا باش نجم تفيق بالشانجمون هذه. وهذه النقطه المذيئه واللي هي يرتكز عليها سرطان الثدي، على خاطر اذا كان تتفقد روحك تفيق بها على بكري قد ما تفيق بها على بكري فرص النجاح والعلاج وفيره جدا جدا. انا ساعات كي ندخل باش نحكي على سرطان الثدي نقول اوكي هو سرطان ما سرطان سامباتيك، خاطر كي نفيقوا بها على بكري ينجم يمنعنا من مده وفتره نتاع علاج مظلمه جدا. وي بيان سور. لهنا باش جوست نتطرق للفولي ديبيستاج داكوردو لامبورطونس دو ديبيستاج. احنا وني اون اكتوبر روز ونحب جوست نلفت الانتباه اللي فما des programmes de dépistage gratuits قاعدين يصيروا في l'Institut صالح عزايز. فما des journées de sensibilisation contre le cancer du sein يصيروا pratiquement كل vendredi في قسم طب الأورام في أريانا عبد الرحمن مامي. فما partout dans les radios notamment IFM, voilà une campagne de sensibilisation exactement et partout dans le monde. في العالم أجمع l'octobre rose c'est le mois de sensibilisation par excellence. Amara le cancer du sein c'est tous les jours. D'accord. Donc le dépistage. لشكون شنو هو الترانش داج اللي intéressé par le dépistage في تونس لهنا à partir de 40-45 ans jusqu'à 74 سنة مع 45 سنة حتى ل 74-75 سنة la femme doit se faire dépister. تمشي تعمل تصويرة une mammographie كل عامين. داكوردو بلوز او موان اون ايكوغرافي مامير اذا كان المراه تحت ال 40 سنه تبدا عندها لي سان دانس وكل انسيد دان كومبليمون ايكوغرافيك معناها تصويره بالصدى. داكوردو نجم تعاوننا مي سي اون ماموغرافي شاك 2 ans. اوكي اي ان بلوس عندنا لوتو بالباسيون الفحص الذاتي. معناها المراه لازمها تفحص روحها مش بصفة اعتباطية بصفة منظمة. باغ اكزامبل مريرة في الشهر بعد لا فان دو سيكل متاعها العادة الشهرية متاعها تغزر روحها قدام مراية من الأول يديها الفوق من بعد طلع يديها والنوت فماشي تغيير شانجمون جديد حدث او نيفو دو سان في الثدي ولا في الإبط ولا لهنا تحت الرقبة ولا أي ولسيسة ظهرت جديدة. من بعديك تحاول هي لي مان أبلا تمس صدرها دون فاسون سيركولير هكا دورة بالساعة تفقد صدرها الكل دو فاسون دو ان با من الفوق للوطة. تحاول تقرص شوية ما نردوا بالنا كي نشوفوا الحلمة اسكو قاعدة تخرج في ليكيد ولا لا. ما نعصروش برشا لا ليجيرمون ومن بعد ان بوزيسيون كوشي تتكى على ظهرها وكيف كيف تشوف تتفقد روحها فوالا. واي شانجمون اي دوت اي شك يلزم يخلي المرأة تمشي الكونسولت سون ميدسان تريتون. هي كي باش تمشي تعدي دكتوره باش ندخلوا في البارتي نتاع التشخيص وبعد باش نحكيو في الفولي نتاع العلاج واللي باش نركزوا عليه اليوم اللي هو العلاج الكيميائي. هو جينيرالمون كي تشوف الكعبوره تتفجع وقليل وين تمشي للطبيب هي مفجوعه راي وما تمشيش للطبيب.
اما يلزمنا نقولوا له لازمك تمشي وكما قلنا انت الاكزامان اللي انت سبوزي تعملوا وحدك راه حتى هو باش يعملوه لك طبيب وراي حاجه سهله على الاخر معناها سهله، تشخيص سهل. ما يلزمش تخاف هي المراه، سواء تخاف تقول لك لا الخوف معناتها لو بلوكاج يصير، تخاف تقول لك لا يطلع شي كانسير، يطلع لو كانسير سي با اون فاتاليتي توا ماهوش مرض يقتل. معناها لو كانسير رانا نبراو منه كيما اي ملادي وقت اللي ينفقوا به بكري، والا باغ نيغليجونس معناتها تتهاون تقول لك لا اتو الذوب لا او كيست هاو حكايه فارغه. et malheureusement بعد ça évolue ومع dans certains cas نخلطوا عليه وساعات ما عادش نجموا نخلطوا عليه. donc لي امشي وعدي وما فيها حتى شيء. il faut pas avoir peur, il faut pas hésiter. فهمتني باهي يعطيك الصحه دكتوره الله يخليك. احنا مازلنا مكملين مع بعضنا من توا حتى كش للاربعه نتاع العشاء. نعاودوا نفكركم اللي الموضوع نتاعنا اليوم هو العلاج الكيميائي لسرطان الثدي، وحاضره بحدنا دكتوره امنه تريغي-ساسي طبيبه مختصه في طب الاورام والعلاج الكيميائي. مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 ألف. رجعنا لكم من جديد مكملين مع بعضنا من توا حتى كش للاربعه نتاع العشاء. نعاود نفكركم اللي الموضوع نتاعنا اليوم هو العلاج الكيميائي لسرطان الثدي، وحاضره بحدنا دكتوره امنه تريغي-ساسي طبيبه مختصه في طب الاورام والعلاج الكيميائي. اذا كنت تحبوا تسالونا في الموضوع هذا تنجموا تكلمونا على 31 380 ألف. دكتوره الموضوع الاصلي نتاعنا اليوم هو الفولي نتاع العلاج الكيميائي ولا الشيميوثيرابي. هبطنا احنا للشارع التونسي سالناهم شنو يعرفوا على العلاج هذا، كيفاش يصير، وقتاش يصير، شنو الآثار الجانبية اللي هو يمكن أكثر حاجة تخوف العباد ولا النساء اللي متعدين بسرطان الثدي. نسمعهم شنو نقولوا شنو قالوا بعد نجاوب. والله الشيميوثيرابي على المرأة نتصور انه يأثر بالكدا خاصة نفسانيا. من الاول نتصور ما فماش علاج نفسي يكمل العلاج الكيميائي هذاك، على خاطر المرأة من الاول معناها كي تبدا تعمل في العلاج الكيميائي باش تتأثر نفسانيا. دوكو كي تشوف روحها في المراية تتعب، دونك تجيها شك، شعر باش يطيح، الوجه باش يتعب، باش يصفر والكل. حاجات اخرى دونك تنجم تاثر فيها حتى لون تيغ معناها في جبين صغار، حتى في القريب ما عادش فما مناعه كيما قبل كيما بعد شيميوثيرابي. معناها اقل حاجه تنجم تاثر فيها الغوندمون كي تعملوا في الخدمه والا في الدار، في لمين الدار في مع الصغار في الخدمه البرة، دونك هذيك الكل باش ياثر عليها. والله نعرف اللي هو بيان سور حاجة تأثر على صحة المرأة، على جمالها، على نفسيتها، حتى على يعني نقولوا احنا على تركيبتها الجسدية والنفسية. لكن اللي نعرفه انه حتى وكان وصلت لمرحلة تساقط الشعر وإلا مرحلة الذبول ولا رات إنه فما تغير في بنيتها الجسدية، ما تتأثرش، تحاول إنها تتعايش مع الوضعية هذيك وتحاول إنها تتعامل معها بقوة بصلابة، نقولوا احنا بشوية وسع بال، لأنه هذيك نصور فترة وتمر وبرشا انتصروا معناها على الأمراض اللي تتطلب علاج كيميائي. رغم اللي فما نقص في الجمعيات الناشطة مثلا في مجال التوعية مثلا نقولوا احنا الإحاطة النفسية بعد الأضرار متاع العلاج الكيميائي كل. دونك نشجع بصراحة المجتمع المدني اليوم انه يقفوا مع النساء اللي قاعدين يعالجوا بالعلاج الكيميائي، واليوم يحاولوا انهم ما نعرفش ان يلقاو صيغة باش يكونوا جمعيات في الموضوع هذايا ويكونوا ناشطين وفاعلين، وحتى دي بينيفول معناه وحدهم انه اليوم اي امرأة تنجم تمر بفترة كما فترة العلاج الكيميائي نتصور لازمها إحاطة، لازمها تكون بيان انتوغي. ان شاء الله نجموا نشوفوا نهار بالرسمي مؤسسة وطنية نشوفوا فيها إحاطة للمرضى ولا للي يعملوا في علاج كيميائي. باهي كنا نسمع فيهم دكتورة، فما برشا عباد حكيوا على الإحاطة النفسية وهي نقطة مهمة برشا، على خاطر هذيك اللي باش تخلي المرأة يا إما باش تقاوم المرض وتتقبل العلاج مهما كان، وإلا باش تخليها توخر بتوالي وتتعب وما تكملش في العلاج متاعها. وجينيرالمون العباد اللي يعرفوه على العلاج الكيميائي دينا جانب مظلم، ديما فما حاجة خايبة في الآخر، ديما العلاج باش يحرمنا من برشا حاجات، فما برشا حاجات وبرشا أفكار غالطة العباد ما يعرفوهاش بالصحيح
مليح على العلاج الكيميائي. وعلاش احنا باش نستغلوا الفرصه اليوم باش نركزوا بالكدا على الفتره نتاع العلاج هذيا، ونفسروا لهم ديجا من الاول شنو هو ساعه العلاج الكيميائي هذا، وقتاش نستحقوه، كيفاش نستحقوه، واللي الاثار الجانبيه ماهيش الكلها جانبيه وراي عندها مده معينه، ماهيش بالضروره باش تكون الى الابد معناها. Tout à fait. En fait, باش ننظموا أفكارنا باش يبدأ كل شيء واضح. عنا المريضة قدامنا، شخصنا المرض، خدينا عينة من المرض. On a confirmé le diagnostic de cancer du sein. بعد فما une étude باش تتخدم اللي هي l'immunohistochimie باش نصنفوا le cancer du sein على خاطر كل cancer du sein راهو est un cancer du sein à part. معناها باسيونت هذه ما تشبهش للأخرى، سي او كا باغ كا داكوردو. عملنا لو ستيجينغ نتاعنا، معناها عملنا ان سكانير دو كورانتي، عملنا يوسنتيغرافيا أوسوس، تصويره نوويه على الهيكل العظمي، حصرنا المرض نتاعنا. وتوا باش نمشيو في الثنيه نتاع اليوم باغ اكزومبل كانسير دو سان، ورم في الثدي محصور في الثدي. اوكي توا باش نجتمعوا عادي فريق طبي كامل متعدد الاختصاصات اللي فيه الجراح، فيه لو شيميوثيرابيوت، لو راديوثيرابيوت، فيه الراديولوج، وفيه لانابات. اوكي دونك باش نجتمعوا على لو كا هذايا، وون فا بوزي لا استراتيجي ثيرابيوتيك نتاعنا، معناها الخطه العلاجيه نتاعنا. داكور العلاج شنو فيه؟ العلاج راهو متعدد، فيه بليزيور فولي. اوكي فيه العلاج لو لوكو ريجونال، معناها العلاج الموضعي، وفيه لو تريتمون سيستيميك اللي يتعدى في الدم نتاع المريضه، اللي هو نوتامون لا شيميوثيرابي، l'hormonothérapie etc. بالنسبة للعلاج الموضعي je vais pas trop détailler خاطر il y aura des invités dans les jours à venir qui vont détailler الجراحة اللي هي تنجم تكون جزئية ولا استئصال كامل للثدي مع استئصال الولسيس اللي تحت الإبط. وزيادة تو نحكيو على لا شيرورجي دو ريكونستركسيون، معناها التجميل اكزاكتومون، تجميل من بعد عملية استئصال ثدي وحاجات كيما هكا. وفما لو دوزيام فولي اللي هو لا راديوثيرابي، العلاج بالأشعة. اللي يهمنا اليوم هو العلاج بارفوا سيستيميك اللي هو العلاج الكيميائي والهرموني والعلاج الموجه وإتسيتيرا، باش ندخلوا اكثر في الديتاي اليوم. دونك العلاج لو تريتمون سيستيميك، العلاج هذا لازم نعرفوا اللي فما ان تايمينغ، فما ان ديلي بالنسبه للعمليه باغ اكزومبل، لازمنا نبداو فيه العلاج نتاعنا اللي هو يتراوح بين جمعتين و6 جمعات. لو طون الجرح معناها لا سيكاتريزاسيون تكون كامله، نجموا نبداو في العلاج نتاعنا. لازم نعرفوا اللي العلاج الكيميائي باغ اكزومبل ينجم يجي قبل العمليه الجراحيه او بعد عمليه جراحيه. دون كل كا وقتاش نعملوها قبل؟ باغ اكزومبل وقت اللي عندنا ان كانسير دو سان انفلاماتوار، معناتها التهاب احمرار كامل في الثدي، نسميوها لو كانسير دو سان انفلاماتوار. احنا مجبورين باش نبداو بالشيميوثيرابي ومن بعد تجي عمليه الاستئصال نتاع الثدي. في سيغتان سو تيب كيما تريبل نيجاتيف، مثلا ثلاثي سلبي، كانسير دو سان اللي ما عندوش المستقبلات الهرمونيه الريسبتور هرمونو، ما عندوش ne surexprime pas le récepteur HER2, هذا يتسمى triple négatif. وقت اللي la tumeur dépasse les 2 cm باش نبداو بالعلاج الكيميائي. ساعات نقولوا فما علاج ابوت كونسيرفاتور، معناها باش ما نضطروش نعملوا استئصال كامل للثدي، نبداو بالعلاج الكيميائي باش نصغروا في لا تيومور هذيك فوالا في الحجم نتاعها، باش من بعد نجموا نعملوا جراحه جزئيه. مي دون سيغتان كا بالطبيعه هذا بصفه عامه وصفه تري شيماتيك، اما راهو كل حاله وحالتها اكزاكتومون. وفي اغلب الاحيان العلاج هذا يجي من بعد العمليه، هو علاج تكميلي، نقولوا تريتمون ادجوفون، هو تكميل للعمليه. يجيوك المرضى ساعات يقولوا لك هذه انت باش تعمل لي شيميوثيرابي، نعرف اللي هي ابر وقائيه، صحيح هي وقايه داكور. شنو معناها الهدف من هذا التريتمون هذا؟ الهدف منه هو éviter les rechutes، معناها عاود يرجع المرض صحيح ما يرجعش الخلايا السرطانيه الكل. معناتها on joue sur le court moyen terme 5 ans 10 ans القدام، هي حمايه للمريضه. وهو وقائي، اي مرض وقائي اجباري، معناها يلزمنا نعملوه. فوالا باغ اكزومبل اذا كان نحينا ولسيس من الابط ولقينا 5 6 ولسيسات جدي هكا باغ اكزومبل، اون دوا فير لو تريتمون دو بار شيميوثيرابي داكوردو. دونك شنو هو لا شيميوثيرابي؟
لا شيميوثيرابي برشا ديزيدي روسو، برشا هكا كوتي مظلم كيما قلت انت. الناس تخاف تقول لك شعري باش يطيح، باش ندوخ، باش نضعاف، كذا وكذا، ويبداو غيتيسون، معناها تحسهم خايفين الناس سورتو في الكونسلطاسيون الاولانيه. C'est là où le rôle du médecin يجي، معناتها يلزمك تفسر بالكدا. on va annoncer le diagnostic، معناها باش نعلنوا المريضة فما une façon كيفاش نوصلوا المعلومة للمريضة من غير ما نفجعوها، et non plus زادا من غير ما نبسطوها برشا، خاطر كمان باش نعطيوها الأهمية نتاعها، mais juste ce qu'il faut. داكوردو باش نعرضوا الخطة العلاجية نتاعنا على المريض، باش نفسروا له راك باش تتعدى بكذا كذا كذا كذا. يلزم المريض يكون واعي من اليوم حتى الاخ العلاج شنو قدامه، شنو لي كومبليكاسيون، الاثار الجانبيه اللي تنجم تستناه، حاجات كيما هكا. دونك لا شيميوثيرابي هي دويات، داكور، هي دويات يما سو فورم دو شيميوثيرابي تتعدى في الوريد في الليفين، جينيرالمون بار فوا سنترال، معناها سي ان سيت امبلانتابل يركب تحت الجلده لهنا، نعديو فيه لي دروغ دو شيميوثيرابي بور ايفيتي انه العروق نتاع اليد تشيح وتتصلب وتولي توجع، وبور ايفيتي انه الدواء يتعدى تحت الجلده، خاطر فما دويات راهي تحرق الجلده كاريمون دي برولور معناها. دونك نعديوها بار فوا سنترال، سي ان كونفور للمريض، المريض يكون مرتاح durant le parcours et c'est une sécurité للمريض. هذه حاجه. Donc, والا sous forme de comprimé. فما des chimiothérapies sous forme de comprimé. حرابش يتشربوا. Voilà. دونك الدويات هذوما يدخلوا او سان دو بروتوكول، معناها احنا نقولوا فما المريضه هذه باش تاخذ البروتوكول هذا، المريضه هذه باش تاخذ البروتوكول هذايا، سي او كا بار كا. بصفه عامه المرضى يعرفوا اللي يبدا عنده في العائله شكون مرض ولا من الجيران، يقول لك الدواء الاحمر ومن بعد الدواء الابيض. الدواء الاحمر سي لي زانتراسيكلين، الدواء الابيض سي لي تاكسان. سا ديبون، فما نساء تستحق تيل نومبر، فما اللي اقل، فما معناها فما اللي تستحق علاج هرموني باغ اكزومبل، فما اللي ما تستحقش، فما اللي تستحق علاج موجه، فما اللي ما تستحقش. سي او كا باغ كا، وما يلزمش المرضى يقارنوا رواحهم بين بعضهم. داكور، فوالا. لا شيميوثيرابي سي دي دروغ، دويات سيتوتوكسيك اللي هي تقتل الخلايا سريعة التكاثر، اللي هي باغ اكسيلونس الخلية السرطانية. الخلية السرطانية هي خلية سي اون سيلول ا مولتيبليكاسيون رابيد، معناها سريعة التكاثر، ولا تتكاثر فيسع. دونك لا شيميوثيرابي elle vise les cellules هذوما cancéreuses. et elle vise aussi malheureusement les cellules normales زاده اللي عندها تكاثر سريع، كيما les cellules نتاع الكوير شيفولو نتاع الشعر، les cellules نتاع الفم، الكافيتي بوكال نتاع الجهاز الهضمي، نتاع النخاع الشوكي. دونك باش نفهموا لي زيفي انديزيرابل يلزمنا نفهموا لو ميكانيزم داكسيون نتاع لا موليكول اللي نستعملوا فيها. باش نبداو بوين بار بوين. نبداو بخلايا الشعر. داكوردو il faut savoir que اولا كوتي افي انديزيرابل بصفه عامه، راهو ساعات المرضى يسالوك يقول لك شبيني انا ما فشلتش ما رديتش، معناها دواء ماهوش افيكاس. نو، ما فماش كوريلاسيون بين لي زيفي انديزيرابل والافيكاسيتي نتاع الدواء. لا، مش معناها انت ما رديتش معناها الدواء مش قاعد يمشي معك. هذه بروميير ايدي روسو اللي نسمعوها معناتها فريكامون في لي كونسلطاسيون. ثانيا نرجعوا توا لتيح الشعر. يلزم نعرفوا اللي يتيح الشعر راهو بصفه مؤقته. ساعات دي باسيون يمشي في بالهم شعري باش يتيح، شعري ما عادش باش يرجع، باش نقعد هكا افي. لا، سي با فري، سي جوست لا بيريود نتاع لو تريتمون هذاك. اي فما تريتمون راه فما دي تريتمون يطيحوا الشعر، وفما د لا شيميوثيرابي اللي ما طيحش الشعر. راه هي مش هي بيدا شيميوثيرابي نعديوها للناس الكل. نو، سي كل كونسير ابار. لو كونسير دو سان في حد ذاته فيه بلوزيور تيب دو شيميوثيرابي، فما اللي يطيح الشعر وفما اللي لا. انه ديك هو بعد راهو يرجع بعد ما يفتر ويرجع يمكن حتى خير من قبل. يرجع ساعات خير من قبل، ساعات يرجع avec la même consistance، ساعات لا، ساعات نفس اللون، ساعات لا. bon c'est variable mais المهم en fin de compte باش يرجع. voilà donc en cours de route صحيح المرأة elle déprime، تنجم يقلق. voilà يقلق mais on s'aide، معناها تنجم تحط des perruques، تنجم تحط un petit foulard، حاجات كيما هكا اللي يخليوها تحس روحها à l'aise مو مرتاحة durant la période de combat. هذايا أنا نقول. هذه حاجة. نجيو لو دوزيام إفي انديزيرابل اللي هو الأكسيون على الخلايا نتاع النخاع الشوكي. النخاع الشوكي نتاعنا
بلوتو النخاع العظمي، سامحني، النخاع العظمي متاعنا هو المعمل، هو المصنع متاع لي ديفيرونت لينيي، لي 3 لينيي، الكريات الحمراء، الكريات البيضاء، ولا لي بلاكيت الصفيح متاع الدم. الكريات الحمراء تنجم يصير انخفاض في الكريات الحمراء، سكون ابل لانيمي، معناتها فقر الدم، دو الباسون ينجم يحس دي فيرتيج، شويه دوخه، شويه فشله، ما هوش في فورمه. دونك نعاونوا لو باسيون نتاعنا بحرابش تاع حديد باغ اكزومبل، ترانسفوزيون سانغين، نعطيوه اكياس نتاع دم بور ليدي ا رومونتي لا بونت. اوكي. لا دوزيام لينيي اللي هي الكريات البيضاء، الدم الابيض. دونك المناعه اللي الناس الكل تعرف، اونتر دايوغ سمعناها في لي تيموانياج من الاول، المناعه تيح وي فما ا دي دوغري، درجات اونتر لا كور اي لا كور سويفونت، فما وقت المناعه باش تهبط فيها. داكور. اما نعطيو دي كونساي براتيك للمريض نتاعنا، باغ اكزومبل لي كونساي اللي نعرفوهم الكل، باغ اكزومبل بارابور او كوفيد، لي جيست باريير، لو بور دو ماسك، ما تمشيش لبلايص مسكره، لبلايص معبيه بالناس، اغسل يديك، حد مستبرد ولا مريض في الدار تبعد عليه، دي معناتها دي كونساي هكا كيما هكا وقايه. علاش؟ على خاطر في الوقت هذاك هو يكون عرضه اكثر للزانفيكسيون، للي فيروس، وهو يلي سان ديفونس، ما عندوش باش يدافع على بدنه. دون سيغتان كا في بعض الحالات نضطروا نعطيو ابر مناعه، دي فاكتور دو كروسانس، باش نعاونوا المريض باش فيسا يغمونت لا بونت ويطلع ويتجاوز المرحله هذه. داكور. دونك فوالا هذا هو بصفه عامه. وننصحوا المريض ديما باش يكون عنده ان ترمومتر في الدار، يتفقد السخانه نتاعو وكا يحس روحه متزيلف ولا في حالة ماهيش طبيعية، يقيس السخانة au-dessus de 38 et demi، يلزم يكلم طبيبه، يسو ديريج aux urgences. ما ناخذوا شيء وحدنا، ما ناخذوش باراسيتامول، ما ناخذوش دواء يطيح السخانة. il ne faut pas masquer la fièvre، ما نغطيوهاش، يلزمنا نفيقوا بها باش جوستومون وقت اكزاكتومون كي تبدا المناعه طايحه وعندنا سخانه، معناها فما اون بكتيري ولا ان فيروس قاعد يدور في البدن، يلزمها اون اجي اي اون اورجونس، سي اون اورجونس، حاله استعجاليه تتسمى. بعد السخانه لا تروازيام لينيي سي لي بلاكيت، سيولة الدم. ينجم يكون سوجي يتضرب معناتها براسة تزريق اكثر من حد اخر، الدم ينجم يجري من الخشم، بيان سور او كاو فما ان سيني داليرت، معناتها فما نزيف ولا فما اي حاجه استقويت على المريض، il faut consulter. il ne faut pas hésiter. اسمك تكلم طبيب، تكلم طبيبك ولا تمشي للي اورجونس، معناها حتى وموندغ دو تهز تليفون وتسال خير من اللي معناتها تستهين بها الحكايه هذيك وتطول حاجات اخرى. فوالا توا نتعداو لي زيفي انديزيرابل كونسيرنون لي سيلول، الخلايا اللي في الفم وفي الجهاز الهضمي. ينجموا يظهروا تقرحات على الفم، دي زافت، ولا الفم يتيب، ولا تلاشليش في اللسان، ولا في الخدود على جناب. هذايا سي ان بارمي دي زيفي انديزيرابل اللي هما يقلقوا المريض. علاش؟ على خاطر المريض كي فمه يتيب يولي ما ينجمش ياكل، ولا ما ينجمش يشرب، وندخلوا دون ان سيركل وحنا حشنا به هيك، حاجتنا به يشرب وياكل ويتغذى ويتحرك وكل شيء. دونك نعطيو باغ بريفونسيون وقايه ان باند بوش، دواء نمضمضوا به الفم من قبل ما يظهروا التقرحات، من قبل ما يظهروا التقرحات هذوما، معناها ان فيت تدخل دون ليجين بوكودونتير، معناها في النظافه نتاع الاسنان والفم. ننصحوه باش يحك سنيه 3 مرات في النهار، باش يمضمض بالباند بوش. هذا الدخان، جانسيست على الدخان بصفة عامة. بيان سور الدخان، لا لوت كونتر لو تابا سي ان كومبا كوتيديان. الدخان اللي هو يتسبب في بلوس كو لا ماتيي دي كانسير بصفة عامة، وزيد إلى غراف لي مثلا لي زيفي انديزيرابل، وساعات يصير تضارب بين معناها بصفة عامة il faut arrêter de fumer. بالنسبة الكل c'est valable pour tout le monde. C'est un message que je profite, je passe le message هذايا. Donc et il faut زادا arrêter les boissons alcoolisées، على خاطر كيف من شأنها أنها تطيب الفم. زادا الماكلة الحارة برشا وسخونة برشا، il faut éviter. يلزم حاجة تكون معتدلة. داكور. دونك هذا فيما يخص طيب الفم. d'autres effets indésirables كيما لي نوزي وميسما، يقول لك أنا باش نرد
D'accord. Ça dépend de la molécule utilisée. شنو الدواء اللي قاعدين نستعملوا فيه. فما دواء يعطي des nausées-vomissements, oui, hautement émétisants. فما des produits moyennement émétisants. فما des produits carrément اللي ما يقلقوش sur le plan هذايا. يلزمنا نعرفوا توا اللي فما دويات ولات جديدة و très efficace contre les vomissements. معناتها carrément le patient ne vomit plus. ما عادش يرد. Après les cures, et c'est important, ينجم ياكل, ينجم يقعد في فورمة, ما يضعفش. حاجات كيما هكا معناها نعاونوا le patient pendant son parcours. Et les patients, c'est un parcours qu'on va mener à deux. Main dans la main, il faut garder ديما الهدف le final, c'est باش نبرأ أنا. Peu importe الثنية اللي باش نتعدى منها ولا difficultés معناها الصعوبات رانا باش نتجاوزوهم مع بعضنا. Et en fin de compte باش نوصل الهدف متاعنا اللي نحبوا عليه هو أني باش نبرأ من المرض. Voilà, tout simplement. إن شاء الله. Donc les autres effets indésirables كيما la fatigue, الفشلة, oui, ديما ننصحوا بالرياضة. Il faut garder une activité physique. يلزمنا نمشيو 30 دقيقة في النهار. l'activité physique عندها أهمية كبيرة. يلزمنا عنده الجهد باش يقوم En fait, la fatigue, le nausée ou le vomissement, c'est des effets indésirables. يجيو les premiers jours. معناها أنا مثلا بين الكور والكور عندي 3 جمعات. راهو مش باش نقعد 3 جمعات وين على الحالة هذه لا. راهو 2, 3, 4 jours et ça va passer. Donc voilà, تستحملهم ومن بعد يتعداو. Et en plus كيما قلت لك فما دويات يعاونوك كاريمون ما عادش تحس les effets indésirables هذوما. La fatigue, on doit se ménager. ترتاح وقت اللي بدنك يطلب الراحة. تحاول ترقد مليح في الليل. تمارس الرياضة بانتظام. تشرب الماء بالكدا. جانسيست على الماء. Il faut boire suffisamment de mets, de liquide, ترونجي, thé vert, jus de fruits اللي هو تو نحكيهم بعد شوية على l'alimentation. Et voilà. D'autres effets indésirables, bon, le dérèglement des cycles, ساعات المرأة تبدا les cures نتاعها تقول لك les règles ما جاونيش ولا جاوني قراب لبعضهم ولا جاو نهارين ومشيو. Bon, c'est fréquent, c'est fréquent. Les dérèglements du cycle, c'est très fréquent et il faut pas s'inquiéter. D'accord. Voilà. بالنسبة للظوافر والجلدة فوالا ينجموا يظهروا des effets indésirables على الجلدة مثلا بلاصة تغمق ولا الوجه يغمق surtout les parties اللي يبداو exposées au soleil معناتها. Donc il faut éviter le soleil راهو. Il faut mettre une protection solaire adaptée للباتient هذاك. ينجموا زادا يظهروا des effets indésirables على الظوافر حاجات كيما هكا. bon فما des précautions à prendre كيما قلت لك الشمس, la protection solaire, il faut s'hydrater la peau et ça passe. Voilà. جست النقطة متاع الماكلة دكتورة خاطر يسألوا برشا على الماكلة ويسألوا برشا على الماكلة وارتباطها بالمناعة. قد ما باش تاكل قد ما باش تحافظ على المناعة متاعك وتقويها. صحيح. هذا سؤال معناتها فريكون. ياس الناس تقول لك شنو نجم ناكل, شنو نجم نطيب له, شنو ما يلزمنيش نعطيه. bon الماكلة d'une façon générale il faut ماكلة متوازنة équilibrée و elle se base على les différents constituants. فما des idées reçues نسمعوهم vraiment كل يوم de façon répétitive اللي هما عندي أنا معناتها غلطي. par exemple يجيك المريض ما عادش يشرب الحليب. قالوا لي ما عادش تشرب الحليب ومشتقاته. non c'est pas vrai. يلزمنا les produits laitiers لازمين. راهو الخلايا السرطانية ما تتغذاش من الحليب. راهو يلزمنا نشربوا الحليب ناكلوا مشتقات الحليب ما فما حتى مشكل. l'idée reçue الثانية الخلية السرطانية تتغذى من السكر. non, il faut réduire la consommation en sucre. اي نقصوا في الاستهلاك متاع السكريات وي اما مش نقطعوهم كومبليتمون. نعملوا اكثر على السكريات الطبيعيه اللي جايه باغ اكزومبل من الدقله, من العسل, من البيتخاف. داكور كي مريض يشتهي ان جاتو باغ اكزومبل لا ماناش باش نحرموه. دونك حتى خليه سرطانيه باش نحي لها سكر elle va trouver autre chose باش تتغذى منها. D'accord. هذه دوزيام ايدي ريسو. تروازيام ايدي ريسو اللحم الدجاج. ما ناكلش الدجاج, ما ناكلش اللحم الاحمر. لا اللحم الاحمر صحيح فما دراسات كيما باغ اكزومبل لو كانسير دو كولون. فما دراسات اللي ورات اللي لا فياند روج نجم تكون معناتها ان فاكتور فافوريزون. اما لا ان روبا باز دو فياند روج معناتها مريره في الجمعه ناكلوا ان روبا باللحم الاحمر كافي. نعملوا على اللحم الابيض لا كل الدجاج كل البروتين بالعكس يلزم
un repas par jour au moins à base de protéines. Mais les muscles والمناعة منين باش نصنعوها إذا كان باش نقصوا les matières premières اللي باش نصنعوا بهم المناعة وباش نصنعوا بهم المسكل متاعنا وكل. Donc un repas par jour à base de protéines. Les sucreries هاني حكيت لك عليهم les glucides, une petite part de lipides, الدهنيات زادا مهمين, أما on favorise الدهنيات اللي l'origine متاعهم végétale نباتية. On évite les fritures, on évite الماكلة الحارة, on évite ماكلة الشارع. نركزوا أكثر على الخضروات والغلة, شرب الماء, une petite proportion de pâtes, عجين. Les protéines c'est essentiel. Voilà, il faut ساعات الايامات الاولى يكون المريض متقلق on lui conseille de fractionner, يعمل لومجات دي كولاسيون كل ساعتين ثلاثه, ياكل une petite quantité باش ما يتقلقش, باش ما يرجعش, يلقى روحه au bout des 24 heures كلي برشا حاجات ما غير ما يرجعهم وما غير ما يتقلق منهم, لو طون كو يسترجع الشهيه نتاعو. وكل لو ساعات يبدا جو ماست, يقول لك فمي ماست, سي نورمال سا باس داكوردو. لو طون كو ترجع الشهيه يرجع يساليمونت نورمالمون. حاولوا جست دكتورة نضربوا شوية ونحكيوا على العلاج الهرموني والموجه. هما بعد العلاج بنجموا ناخذوا ما بعد البيب على الأقل نبداو ناخذوا التليفونات. دونك العلاج الهرموني بون سي سامبل. العلاج الهرموني شنو الهدف نتاعو ان فيت سي دو ريدوير, نخفضوا في الاكسيون نتاع لي هرمون نوتامون الاستروجين في البدن, خاطر الاصل المشكله راهي هرمونات. دونك باش نحاولوا نقصوا لا برودكسيون الانتاج نتاع الهرمونات هذوما ولا نقصوا الاكسيون نتاعهم على البدن. دونك الهرمونوثيرابي فيها انواع زاده كيف فما الهرمونوثيرابي اللي هي متوجهه للمراه اللي مازالت تنجم تجيب صغار للفام نون مينوبوزي, وفما اللي هو التاموكسيفين باغ اكزومبل, وفما دوتر موليكول اللي هما نعطيوهم للمراه اللي في سن اليأس او مينوبوز اللي هو voilà l'étrozole, l'instrozole, etc. D'accord. Donc généralement c'est un traitement qui est bien toléré, mais عندوش les effets indésirables de la chimiothérapie, mais عنده d'autres effets indésirables oui, كيما des effets indésirables يشبهوا شويه للمينوبوز, كيما les bouffées de chaleur, الفواره, كيما هشاشه العظام, d'ailleurs نعاونوا المريض بفيتامين دي وكالسيوم dans certains cas, كيما اضطرابات في الليبيد في الكوليسترول par exemple, كيما la sécheresse vaginale, la baisse de la libido, حاجات كيما هكا, ونجموا نعاونوا لو باسيون راهو surmonter les effets indésirables هذوما وباش يتعداهم. راهو لو تريتمون هرمونال طويل, معناها سي مينيموم 5 سنين voire plus. توا فما دراسات تقول لك لازمك تمدد او كا بار كا بيان سور في لا دوري نتاع الهرمونوثيرابي 7 ans 8 ans 10 ans. دونك يلزمنا ان جير لي زيفي انديزيرابل على خاطر الدواء هذا باش يعيش مده طويله كمان مع الباسيون. داكور. ولو بوت نتاعو راهو c'est un bonus pour la patiente. مش كل les patientes ينجموا يستنفعوا منه. par exemple التريبل نيجاتيف ماكش باش تعطيها علاج هرموني, اما كي تاخذوا راهو حمايه للمريضه توا ومن بعد 5 سنين ومن بعد 10 سنين. فوالا. وفما دوايات اخرى اللي نجموا نوقفوا بها temporairement لاكتيفيتي نتاع المبيض. داكوردو pendant 2 ans par exemple. فما نساء تحتاجهم, وفما كاريمون نضطروا ساعات نوقفوا définitivement لاكتيفيتي نتاع المبيضين dans certains cas. مش موضوعنا اليوم, اما فما معناتها دوايات هذوما اكزيست. داكوردو. اي لو troisième volet c'est les thérapies ciblées, دواء العلاج الموجه الذكي الموجه اللي هما نوتامون les anti HER2. فما les récepteurs hormonaux حكينا عليهم التريتمون هرمونال, وفما le récepteur HER2 اللي ساعات certains cancers le surexpriment والمرضى هذوما يستحقوه. Donc on va bloquer le récepteur هذايا, on va bloquer la croissance هذه tumorale ou col. C'est généralement des traitements qui sont bien tolérés, par exemple avec des anti-HER2. نعسوا على القلب مثلا كل 3 شهور, نعملوا une échographie cardiaque, نثبتوا في الفونكسيون كاردياك نتاعنا. mais c'est un traitement qui est bien toléré, يستحملوه المرضى وما فيه حتى مشكل. وداير فما مرضى راهو حتى en cours de traitement par chimiothérapie يكملوا يخدموا, تقول لك ما نحب شكون جي نحب نخدم على روحي, نحب نكمل نعيش حياتي طبيعيه. يفو دو كوراج, شجاعه, اما سي ابريسيابل سي بيان. باش نحكيو دكتوره احنا بعد ما يكملوا تريتمون نتاعهم كيفاش نجموا نتلهوا بها ونقعدوا نتابعوا فيها. فما نقطه جبدت في الميكرو تروتوار, واي عبد تسالوا في الشارع عنده هو كي باش تعمل شيميوثيرابي اوتوماتيكمون باش تنسى الامومه وتنسى حلم الامومه, ما عادش باش نجم تجيب صغار وباش ياثر لك على جيبان صغار.
اخك فما برشا حاجات غلطه في الموضوع هذا. صحيح، فما برشا حاجات غلطه ان فيت. هذه لا فيرتيليتي معناها الخصوبه نتاع المراه. يلزم نعرفوا اللي الخصوبه راهي معناتها اون بو با بريفوار من بعد لي كور دو شيميوثيرابي اسكو المراه تنجم تجيب صغار ولا. دونك فما ان موين كي تري سامبل اي دايوغ الطبيب مطالب ميديكو ليغالمون معناتها يحاسبوا عليه القانون انه يحكي على لا بريزيرفاسيون دو لا فيرتيليتي للمراه بطبيعه اللي اون اج دو بروكريي. ماكش باش تجي اون فام مينوبوزي تحكي لها معناتها المراه اللي مازالت تنجم تجيب صغار يلزمك تحكي لها سيستيماتيكمون على بريزيرفاسيون دو لا فيرتيليتي اللي هي شنية اللي هي ناخذوا كلكو زوفوسيت بويضات من عند المراه ولا فيما يخص الراجل دو سبيرم ونخليوها في البنك نجمدوه. ووقت اللي المراه الديزير تحب تجيب صغار ولا عرست وتحب تجيب صغار ولا مومون معناها بيان شوازي تاخذ لي زوفوسيت نتاعها ونعملوا الطفل الانبوب والانسيميناسيون اي سا ريوسي. مي راهو مش بالضروره باش تستحقهم لي زوفوسيت. معناها فما نساء وقت اللي يوفى لو بروتوكول نتاعها تنجم تجيب صغار باغ لا فوا ناتوريل ما فما حتى مشكل. دونك هكا ولا هكا يلوغا اون كونسلتاسيون على لا فيرتيليتي وباش تحكي معاها انت ويش يحكي وباش توجه ان سبيسياليست نوتامون جينيكولوج باش يحكي معاها على لا فيرتيليتي هذيا على لي ريسك انكورو على فما باش حاجات يدخلوا جو كيما لي موليكول شنو باش تستعمل الدواء قداش دوزه باش تستعمل قداش من كور قداش عمر الباسيونت كي جاتك مش كيما 25 سنه مش كيما جاتك اون باسيونت 40 ans. اما انت هكا ولا هكا مطالب باش تحكي لها على لا فيرتيليتي ما فما حتى كلام. باش نكملوا نحكيو معاك دكتوره جوست نعاود نفكركم اللي موضوعنا اليوم هو العلاج الكيميائي لسرطان الثدي وحاضره بحضنا الدكتوره امنه تريجي ساسي طبيبه مختصه في طب الاورام والعلاج الكيميائي. دونك اذا كان عندكم أسئلة في الموضوع هذا تنجموا تكلمونا على 31 380 ألف 31 380 ألف EFM أحلى راديو. دونك رجعنا لكم من جديد مكملين مع بعضنا من توا حتى تكشل الأربعة متاع العشية. تنجموا تكلمونا على 31 380 ألف. موضوعنا اليوم هو العلاج الكيميائي لسرطان الثدي وحاضرة بحضنا دكتورة امنه تريجي ساسي طبيبة مختصة في طب الأورام والعلاج الكيميائي. مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 ألف. السؤال دكتورة هو المعروف اللي سرطان الثدي أسباب متاعه أسباب هرموني ونعرف اللي في البريود متاع علاج ديما يوصيوا يعاودوا أنه يتفادوا أي فرصة أنه باش يصير حمل. ولتفادي الحمل فما وسائل منع الحمل واللي فما برشا فيهم فيها هرمونات. معناه قل قال لنا كيفاش نعرف أنه هي وسيلة الحمل اللي تنجم تمنعني من وقوع الحمل. داكور. لا كونتراسيبسيون هذا سؤال يرجع ديما او كور دي كونسلتاسيون كيفاش نجم نمنع الحمل. يفو سافوار حاجه سامبل برشا اللي لا كونتراسيبسيون منع الحمل اباز دو دوسترو بروجستاتيف معناها اباز دو دورمون اي انتردي. داكوردو. دونك باش نعملوا اكثر على لي مويان ميكانيك. اش معناها على البريزرفاتيف على الاله. فما سيغتان فام بعد ما تحكي مع جينيكولوج نتاعها وقت اللي عندها لو باتريمون دونفون معناتها عندها اسي دونفون وهي تقرر مع راجلها ومع اتسيتيرا يعملوا ليغاتور دي ترومب ولا فازيكتومي شيلا معناها بلوتو باش يركزوا على لي مويان ميكانيك. فوالا هذا هو. بعد ما يوفى العلاج الكيميائي قداش نقعدوا نتبعوا المريض احتياطا جوستومون المريض باش نقعدوا باش نكبشوا فيه باش نتبعوه لي دو بروميير زاني نقعدوا نشوفوه شاك 3 موا. بعد 5 ans نشوفوه tous les 6 mois نفوتوا les 5 ans نوليو نشوفوه مريره في العام. il faut savoir que les 2 premières années العامين الاولانيين هما اللي فيهم اكثر ريسك باش انه اللطف المرض يرجع. هذاك علاش نشوفوا الباسيون بصفه معناتها متقاربه كوندونسي وزاده فرصه باش نثبتوا هل مريضنا ياخذ كوريكتومون مثلا في الهرمونوثيرابي ولا هل فما ديزيفي انديزيرابل وقتها على الهرمونوثيرابي ولا ديزيفي انديزيرابل سيكلير معناتها مخالفات نتاع الدويات الكيميائي اللي خذاهم. فوالا هذا هو. وباش تشوف تعمل اون ماموغرافي بار ان سكانير بار بور غيتي اللطف انه المرض يرجع في بلاصته ولا في بلايص اخرى. يعطيك الصحه دكتوره الله يخليك. دونك باش نبداو ناخذوا تليفونات. نعاود نفكركم اللي موضوعنا اليوم هو العلاج الكيميائي لسرطان الثدي. تنجموا تكلمونا على 31 380 ألف. هجر الحناشي تستنى في مكالماتكم 31 380 ألف EFM أحلى راديو. نبداو مع سيدة من تكلسة. مرحبا بك سيدة. عسلامة. مرحبا بك لاله تفضل.
انا من المستمعين نتاعي من 7 الصباح اللي يبدا النضال وانا كيف مرحبا مدام سيدة، تفضلي. بالله نحب نسال الدكتوره مدام جوست حاول في ساعة سيدة باش نجمو ناخذوا العباد اللي معك الاخرين. جاي انا عندي لوفي مسكنا معناها عملت عمليه عندها في سماحاته في الدنها، عملت 6 حصص شيميو. عملت شيميو عملت الأشعة شهر كامل 20 يوم كل يوم، وطويلة عندها موعد الشهر الجاي، لكن عندها مخلفات في وجهها غماق برشا، ياكل فيها ديما تحط لين ولا تقلق ولا فهمت حتى من عينها تتنفر. بس من ساعات هي موسوسة فهمت قالت لك شيء المرض ولا اللي في وجهي معناها معي سكنة في حيرة معها. حبيت نسأل اسكن من المرض حاجة عادية من ساعات الزغل في الجلدة مش فاهمة. هاي جاوبك الدكتورة. مرحبا بك للا. ان شاء الله باللطف عليها. اللي فهمت شنو حكين في الوجه عينيها تحك ووجهها غماق، الوجه غماق. حكينا لا توكسيسيتي هذيا جوستومون المخلفات هذوما على مستوى الجلده تنجم تجي في العلاج الكيميائي. اي دايوغ انا حكيت على يلزمنا نتجنبوا الشمس، نعملوا نحميوا رواحنا من الشمس بالاكران، نلبسوا شابو، نشربوا الماء، يفو ايفيتي ان نخرجوا في نقول لي زور دو بوانت تبدا القايله حاجات كيما هكا. بيان سور فما ابري وزاد الاشعه في حد ذاتها تنجم تغمق البلاصه اللي هي تعمل عليها الاشعه، يقوش عليها ان كوت سولي ان برونزاج معناها. مي راهو فما دي تريتمون ادابتي للحاجات كي دي زيكليرسيسون. بيان سور ابري كونسلطاسيون تعاين مريضك وتشوفوا اون بو سيدي دان ديرماتولوج معانا اي اون بو اميليوري اللون هذا الغامق نتاع البشره والحكايك نتاع العينين. فما صحيح فما دويات لا شيميوثيرابي تنجم تعمل شياح في العين ولا بالعكس انلارمايمون تنجم تعمل الدموع اكثر من لازم في العين. دونك اي فما دويات ينجموا يعاونوهم باش تخلص من الحاجات هذه. نعطيك صحه دكتوره ان شاء الله باللطف عليها مدام سعيده. نمشيو لباردو معنا ناديه. مرحبا بك ناديه. عسلامة مدام. عسلامة لله. مرحبا بك. مرحبا بك وبالدكتورة. عايشك. تفضل. يبارك لكم ديما مفرهدين وديما مجاوبين على الأسئلة نتاعنا. تفضل لله. مرحبا. يعيشكم بك. دكتورة عايشك أنا عملت عملية قصيت الثدي نتاعي فهمتني. ومن بعد عملت عملية كملت ناحية الأرحام. تويتا عندي معناتها حكاية شهر. عندي شيرة اليمين أنا قصيت الثدي اليمين. عندي شيرة رقبتي توجعني بالكدا ما كنتش خاطر معناتها نستعمل في يدي ونقضي بها وكل. من بعد حسيت بوجيعة كبيرة في رقبتي في بلاصة واحدة كأنه عرق كأنه كل عضلة كيف فيها توجع برشا. ما فهمتش من معناتها تابعة الزر ولا حاجة أخرى. أنا وليت نهلوس برشا. باهي مرحبا بك للا. عايشة مدام. الوغ شوف الوجيعة انت ساعة باش نسألك سؤال. عندك ان سيت امبلانتابل مركبة الفلسة هذيك اللي عادولك منها شيميو ولا لا؟ لا ما عملتش انا لا شيميو ما عملتش شيميو. لا داكور عملت العملية. ووقتاش عملتها العملية؟ عندي عام ونص. داكور كوميم فما عندها مدة. والوجيعة هذه جديدة؟ جديدة. بون جوست نحب نقول لك اللي العمليه الجراحيه سورتو وقت اللي نعملوا استئصال نتاع ثدي وزاده نحيو الولسيس اللي تحت الابط فما وجيع اون بوست اوبيراتوار نجم تكون فما وجيع دو ميم كوتي من الجهه هذيك تنجم اليد تتشكل حتى لي موفمون نتاع اليد يبداو ليميتي. فما وساعات اليد تتنفخ للانفودام اليد تتنفخ بارابور اليد الاخرى. هذاك علاش اليد اللي من جهه العمليه يلزمنا نستحفظوا عليها اكثر من اليد الاخرى. يلزمنا نحركوها دون فاسون نورمال ماناش باش ندزوا بها رزين نستحفظوا عليها من الجروح من حاجه تقرصك فيها كي باش تعمل باغ اكزومبل جارديناج تلبس دي غون باش ما تتجرحش فيها على خاطر جوستومون لي غانغليون اللي من جهتها تنحى واللودام ينجم يركح فيها. فما ساعات دي مساج نعملوهم نسميهم دريناج لمفاتيك نعاونوا المريضه ادغيني اليد نتاعها. فما حركات تتعلمهم المريضه اللي تنجم تعاونها. مي بيان سور نتصور مدام نادية اللي تكلم فينا عندها ان سويفي على خاطر من بعد العمليه حتى كان بلا شيميو بلا هرمونوثيرابي فما ان سويفي ال دوا ترجع للطبيب نتاعها طبيبها. وبيان سور سوسي نوبيش اللي يلزم الكونسولت طبيبها باغ اكسي كو باغ ديفو. باهي يعطيك الصحه. نمشيو للمنوبه معنا مرام. مرحبا بك مرام. عسلامة. عسلامة لله. مرحبا.
عايشك مرحبا بك ومرحبا بالدكتوره. انا حاجتي بالدكتوره باش نسالها باش نعطيها السيتواسيون نتاعي. انا تو جي 39 عملت ابلاسيون خاطر عندي كونسير دو سان من مارس. باهي عندي لي غونغليون زاد نحيتهم 8 sur 10 حاشي لو كونسير هما. بون سافا يدي بون سافا تويكا جافي ميم با بيزوان دو دريناج لامفاتيك نهزها الحمد لله يا ربي. جوست باهي انا تويكا عملت عندي 8 séances دو شيميو غدويك اخر سيونس. باغ كونتر انا سؤالي ملي بديت في لا 4e séance قصوا عليا لي ريغل. نحب نعرف اسكو هذا انفلونس ان بو من بعد. انا مانيش معرفه ان توكا فهمت جي 39 ونحب نعرف لي زيفي انديزيرابل نتاع الدوين بعد الهرمونال اللي هو على 5 سنين. نحب نعرف لي زيفي نتاعو الكل وفهمت سورتو تو سكي كونسيرن معناتها العلاج الهرموني tout simplement. في دقيقة دكتورة. بسم الله عليك لالا. اوكي مرحبا بك لالا. بون كونسيرنون الديريغلومون دي ريغل هذا ديجا حكينا عليه في لي باسي ça fait partie des effets indésirables نتاع الدواء et bon on doit le signaler. يلزمنا مريضتنا نقولوا لها راهو لي ريغل تنجم تصير perturbation في لي ريغل دونك ما تتفجعش من حاجه هذه. par contre elle a 39 ans sûrement نتصور طبيبها il lui a conseillé la préservation de la fertilité. donc إذا كان الفيرتيليتي نتاعها بريزيرفي وعندها بويضات مخبيتهم باش وقت اللي تعرس هي قالت مازلت مانيش معرسه عندها لي زوفوسيت نتاعها وتجيب صغار سون بروبليم دونك يا با دو بروبليم بور موا. بون كونسيرنون لي ايفي انديزيرابل دو l'hormonothérapie ديجا حكينا عليهم. En général, c'est les bouffées de chaleur, le fawara, sécheresse vaginale, baisse de la libido. Bon, chez la femme ménopausée, c'est l'ostéoporose, c'est la fatigue, c'est la dépression. C'est حاجات كيما هكا déjà on les a détaillées في l'émission. باهي جوست سؤال فيسع دكتوره خاطر بريسك الوقت وفي فيو كو المناعه نتاعهم طايحه العباد اللي عندهم السرطان واحنا داخل علينا شتاء وعندنا الكوفيد دونك برشا عباد يسالوا على الفاكسان تاع الجريب ويسالوا على الفاكسان تاع الكورونا. مسموح ولا مش مسموح؟ فيسع مسموح به bien sûr. les gestes barrières هذاك on ne cesse de répéter les gestes barrières et c'est valable pour tout le monde. d'accord للوقايه et bien sûr on recommande منصوح به جدا le vaccin contre le covid. منصوح به ننصحوا مرضتنا الكل اللي qui sont en cours de chimio تعلم طبيبك راهو في الدات الفلانيه عندي le vaccin ولا après le traitement كيف تعلم طبيبك et c'est recommandé de façon générale de faire le vaccin. ou d'ailleurs c'est recommandé pour tout le monde. je passe l'information هكا للناس الكل. ان شاء الله. باهي يعطيك الصحه دكتوره. يلزمك تعاود تجي بحذانا ان شاء الله. حاولنا بلوز او موان نفسروا لهم اكثر ما هم مازال فهم برشا حاجات تتحكي. ان شاء الله تعاود ترجع بحذانا مره اخرى. كانت بحذانا الدكتوره امنه طريقي ساسي طبيبه مختصه في طب الاورام والعلاج الكيميائي. يعطيك الصحه دكتوره بارك الله فيك. ميرسي. عايشك. سلموا برشا على شيماء في الاعداد. ميرسي الامين في الاخراج. ميرسي زملائنا في اي اف ام تي في. جوست دكتوره بربي اللين على خاطر مهم يسامحوني جماعه الاخبار اما اللين هذايا سي ان لين نحب نقول لي لا سوسيتي تونيزيان دونكولوجي ميديكال خلات ان سيت سور جوجل تلقاوها ان اكسي ليبر اي غراتوي فيها لين فيه كتيبات كونسيرنون التغذيه لي زيفي انديزيرابل الحياه الجنسيه والفاكسيناسيون كوفيد راهي سامبل بالعربي بالفرنسي اكسيسيبل تو الموند. اقراوها. يعطيك الصحه دكتوره. باي باي في الامان.